ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية واسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. اشوفك على خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم وحلقه جديده من برنامج اسرار وفوائد. والنهارده هنتكلم عن 10 معجزات لتناول زيت السمسم يوميا، منها اعصاب من حديد وداعا للضغط والسكر. مبدئيا انا عاوز اقول لكم على حاجه. السمسم واحد من اجمل النباتات الطبيه على الاطلاق. انا عشت في الهند سنين وعشت في السودان كمان. السمسم بيتزرع في السودان وبيتزرع في الهند، ودي الدول الاساسيه في انتاجه. السمسم ربنا خالق فيه الكالسيوم والمغنيسيوم بتوازن غير طبيعي. انت جسمك محتاج الكالسيوم وجسمك محتاج المغنيسيوم. اهم حاجه اللي انت تاخد الكالسيوم مع المغنيسيوم عشان الكالسيوم ما يعملش تكلس ويعمل امراض، زي ما انت بتاخد الصوديوم مع البوتاسيوم عشان الصوديوم ما يرفعش ضغط الدم والبوتاسيوم يقلل ضغط الدم ويقلل الانسولين فيحصل تناغم. ربنا خالق التناغم بتاع الكالسيوم والمغنيسيوم مع بعض في السمسم. اكلك للسمسم حاجه صحيه جدا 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 جدا. السمسم بيطلع منه منتجين زي العسل. اولا زيت السمسم، ثانيا الطحينه. الطحينه فيها نسبه كالسيوم عاليه جدا. اي حد عنده هشاشه عظام لو اكل الطحينه بانتظام، اكل حتى السمسم بانتظام، هشاشه العظام دي بتروح. معلقتين كبار من السمسم لاي حد عنده تعب في عظمه، التعب ده مع الوقت بيروح. واتنشر عنه دراسات كتيره جدا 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 في علاقته بالعظم وعلاقته كمان بالاستروجين اللي بيبني العظم. السمسم كمان الزيت بتاعه منشور عنه دراسات كتيرة جدا. ليه؟ لأن زيت السمسم من الزيوت الطيبة. احنا عندنا زيوت نوعين، إما زيوت طيبة أو زيوت شريرة. الزيوت الطيبة زي زيت السمسم، زيت الزيتون، زيت اللوز، زيت جوز الهند تحت السيطرة معلقتين كبار. زيت جنين القمح، زيت العنب، كل دي زيوت طيبة. احنا بقى عندنا زيوت شريرة زي زيت عباد الشمس، زيت الذرة، زيت الصويا، طبعا السمنة المهدرجة اللي هي السمنة النباتي المهدرجة. قصادك في الزيوت الطيبة السمنة البلدي، دي طيبة جدا طبعا مفيش فيها مشكلة. وانا كنت عملت لها حلقة مطولة عن الدراسات اللي اتنشرت عن الزبدة والسمنة البلدي. فزيت السمسم وزيت بذر الكتان وزيت الزيتون دي زيوت أساسية ما ينفعش أي بيت في الدنيا يخلو منها، لأنها مهمة جدا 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 لصحتك. زيت السمسم طبعا ما ينفعش في القلي، يعني درجة الدخن بتاعته واطية جدا فما ينفعش في القلي خالص ولا في التشويح. بس انت ممكن تستخدمه كإضافة على السلطة، ممكن تستخدمه كإضافة على الأكل بتاعك. هو أصلا طعمه جميل خالص خالص خالص، ومن الزيوت الجميلة أوي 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 والصحية أوي زي ما هنشرح في الحلقة بتاعت النهاردة. أول دراسة في يناير 2011 في الهند، وهتلاحظ إن دراسات كتيرة جدا النهاردة في الهند لأن هو نبات هندي أصلا. أول دراسة في يناير 2011 في الهند بتتكلم إن زيت السمسم من الزيوت الطبيعية اللي بتساعد أدوية السكر وبيزود من كفاءتها. ده منطقي جدا. احنا عندنا في حاجة يا جماعة اسمها هرمون الانسولين. لو هرمون الانسولين ده زاد عن اللازم، لو هرمون الانسولين زاد عن اللازم ما عادش بيشتغل في الجسم، فيحصل حاجة اسمها مقاومة انسولين. ما عادش اصلا بيدخل ولا بيشتغل جوه الجسم ولا يدخل جوه الخلايا، فما يحرقش الجلوكوز فيعلى في الدم، فيبتدي اللي هو يزود تصلب الشرايين ويزود السمنة ويعمل الكرش. زيت السمسم بيقلل نسبة الانسولين فيزود حساسية الانسولين. كل ما احنا نقلل نسبة الانسولين في الدم كل ما احنا نزود حساسيته، كل ما يشتغل احسن واحسن واحسن. زيت السمسم عكسه هو مين؟ هو النشويات زي الرز، زي البطاطس، زي الذرة. كل الحاجات دي بترفع من تركيز ونسبة هرمون الانسولين في الدم، فبالتالي تعمل مقاومة انسولين. انما الزيوت الطبيعية زي زيت السمسم وزيت الزيتون وزيت بذر الكتان دي حاجات طيبة بتقلل من الانسولين، فبالتالي كمان بترفع من كفاءته وبتقلل من
مقاومة الأنسولين، فبالتالي بتمنع السمنة وتمنع اللي انت حضرتك يحصل لك كمان زيادة في الدهون الضارة في الدم، زي الدهون الثلاثية وزي الدهون منخفضة الكثافة اللي بتعمل تصلب في الشرايين وبتعمل مشاكل في الشرايين بتاعة الدماغ ومشاكل في الشرايين بتاعة القلب والكلى. دراسة رقم 2 في الهند في 2006 إن السمسم مش بس بينزل ضغط الدم، لا ده كمان بينزل السكر، بينزل سكر وبينزل الضغط. الكلام ده منطقي جدا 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 جدا، لأنه بيقلل الأنسولين، فلما يقل الأنسولين قصادها الصوديوم بيقل في الدم، لأن الأنسولين بيحب الصوديوم وبيمسك الصوديوم، على عكس البوتاسيوم بياخد الأنسولين يدخل بيه جوه الخلية، فهنا الصوديوم يتطرح في البول ما يزيدش في الدم ويحبس ميه، فبالتالي ضغطك يكون في معدله الطبيعي. زيت السمسم من الحاجات الطبيعية اللي بتنزل ضغط الدم العالي. الدراسة رقم 3 في 2006 في مارس 2006 في الهند برضو، إن زيت السمسم بغض النظر عن دوره المهم جدا في علاج الأمراض المختلفة، إنه اللي هو كمان بيمنع تزنخ الدهون في الجسم. احنا في عندنا حاجة يا جماعة، عندنا دهون في الجسم، الدهون دي بتكون الأوعية الدموية بتاعتنا، جزء منها بيكون الأوعية الدموية بتاعتنا، جزء منها بيكون موجود في القلب، جزء منها بيكون موجود في الكبد، جزء منها بيكون موجود في الجدر بتاعة الخلايا، جزء منها موجود في الأعصاب. الأعصاب غنية جدا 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 بالدهون. الدهون دي هي كمان بتتزنخ، زيها زي بالظبط كما انت تجيب زيت وبعد فترة تسيبه مكشوف تيجي تشم ريحته تلاقيه اتزنخ. الزيوت اللي في الجسم دي بتتزنخ هي كمان. زيت السمسم بيمنع تزنخ الزيوت الطبيعية اللي في جسمك دي، فبالتالي يمنع الأكسدة بتاعة الأعضاء، فبالتالي يمنع الدي ان ايه دامج، اللي هو يحصل ضمور في الشفرة الوراثية بتاعتك، اللي هو الكتاب بتاعك اللي زي جسمك يشتغل بمعنى أصح. فزيت السمسم بيحمي الأعضاء بتاعتك كلها من التلف. الدراسة اللي بعد كده، الدراسة رقم 4 في مارس 2008 في الهند، إن زيت السمسم لو أنت استخدمته على اللثة بتاعتك، اللثة بتاعتك، بيعالج لك ضعف اللثة والتهابات اللثة، وكمان بيطهر الفم من رائحة الفم الكريهة، زيه زي السواك بالظبط، وزيه زي زيت جوز الهند. لو تفتكروا في الحلقة بتاعت زيت جوز الهند اتكلمنا عن الكلام ده، وزي الصوديوم بايكربونات في الحلقة بتاعت بيكربونات الصوديوم اتكلمنا عن الكلام ده، وزي الالوفيرا او جل الصبار اتكلمنا برضه، وزي ما هنتكلم ان شاء الله عن الفحم النشط ودوره في اللي انت تنظف بيه اسنانك وتخليها بيضة زي اللؤلؤ، ان شاء الله هنتكلم عنه في الحلقات اللي جايه باذن الله تعالى. زيت السمسم من الحاجات الجميله اللي اتنشر عنه دراسه. مين بقى قارنوه بايه بقى في الدراسه دي؟ قارنوه بالليسترين، واحد من اشهر غسولات الفم على وجه الارض. وجدوا ان زيت السمسم امن منه كمان، لان الليسترين بيعمل كمان مشاكل في الهرمونات وبيزود هرمون الاستروجين، فبالتالي بيضعف هرمون الذكورة عند الذكور، وبيزود نشاط هرمون الأنوثة عند الإناث، ويعمل مشاكل ودهون على الكبد لو استخدم لفترات طويلة واستخدام مزمن. الدراسة رقم 5 إن أنت لو دهنت جسم طفلك بزيت السمسم، جسم طفلك هيبقى ناعم وجلده هيبقى ناعم، وكمان هيعالج له التوتر وهيخليه ينام كتير، وهيساعد في ان هرمون النمو يفرز عنده بكميات كبيره، فيكبر بسرعه ويبقى طويل وما يبقاش أزعة. اللي يبقى عندهم هرمون النمو ناقص يا جماعه بيكونوا قصيرين، انما هرمون النمو لو هو افرازه كويس الطفل بيكبر بسرعه وبيطول بسرعه وبيبقى ان شاء الله طويل، لان هرمون النمو هو الهرمون اللي بيزود ايه؟ بيزود الطول. زيت السمسم اتنشرت عنه دراسة في الموضوع ده سنة 2000 في الهند، كانوا كمان بيوصوهم ما تستخدموش الزيوت المعدنية اللي موجودة في الصيدليات لدهان البشرة بتاعت الأطفال، استخدموا الزيوت النباتية وبالأخص زيت السمسم، لأنه من الزيوت الجميلة اللي بتفيد الجسم وبتمنع كمان الالتهابات، حتى لو في عنده التهاب في الحفاض بيعالجه. يا جماعة يعني زيت السمسم ده جميل خالص خالص خالص، وفعال خالص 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 في علاج كمان التهابات الجلد. يعني أشهرهم كمان مستحضر اسمه ميبو. الميبو ده فيه جزء منه سمسم بيساعده
بيساعد الناس اللي بيكون عندها كمان التهابات وحروق اللي هي تتعالج. الدراسة رقم 6 اتنشرت برضه في الهند في يناير 2009 إن زيت السمسم من النباتات الطبية المهمة جدا لمرضى التصلب المتعدد، لأنه بيساعد في إفراز مادة اسمها الانترفيرون، مادة طبيعية بتعيد أو بتمنع هجوم جهاز المناعة على الطبقة اللي بتكون مغطية العصب اللي اسمها طبقة الميلين، اللي نقصها بيعمل مرض التصلب المتعدد. في نباتات طبية كتير برضو بتساعد في نفس القصة دي، زي مثلا العرقسوس من النباتات الطبية اللي بتزود إنتاج الانترفيرون الطبيعي، زي برضو كمان اللايونزمين في تعرف الأسد بيبني الميلين تشيس، زي برضو النبات الكورديسيبس. والنبات الكورديسيبس مفصول منه مواد فعالة بتعالج التصلب المتعدد، وكمان في بعض الشركات العالمية خدت من الكورديسيبس المادة الفعالة بتاعته وعملوا منه مستحضر مشهور خالص لعلاج التصلب المتعدد اسمه جيلينيا. طيب الدراسة رقم 7 أو الفايدة رقم 7 في 2006 في أمريكا اتنشرت دراسة إن زيت السمسم مهم جدا لعلاج تصلب الشرايين. ده كلام منطقي جدا، غني بالمغنيسيوم لو هتستخدم البذور طبعا. الزيت كمان بيقلل الانسولين، فبالتالي بيمنع ترسيب الدهون في الشرايين، فبالتالي يمنع تصلبها. كلام منطقي جدا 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 جدا. الدراسة رقم 8 في علاج الاكتئاب في ابريل 2011 في الهند، ان زيت السمسم بيعالج الاكتئاب. دي حقيقة. انا يا جماعة مصنع النباتات الطبية بتاعنا من ضمن الخطوط الانتاج اللي فيه استخلاص الزيوت الطيارة من النباتات الطبية، فاحنا بنستخلص زيت البرجموت. زيت البرجموت اما احنا بنيجي نحضره هو اي زيت من الزيوت الطبيعيه مستحيل اللي احنا ننزله للسوق 100%، دايما بنخففه هو نسبه 10%، 5%، 15%، لان الزيوت الطياره 100% لو اتحطت على الجلد تعمل حرق للجلد على طول. الزيوت الطياره لو نقيه 100% تعمل مشاكل. فاحنا دايما بنخفف بناء على التوصيات بتاعه حاجه اسمها الفارماكوبيه او دستور الادويه. زيت السمسم احنا دايما بنستخدمه الزيت الاساسي بتاع زيت البرجموت. زيت البرجموت وزيت السمسم الاثنين بيعالجوا الاكتئاب. انا ما فيش مريض عندي بيجي لي عنده اكتئاب الا لازم اكتب له زيت البرجموت اللي هو داخل في تكوينه كمان زيت السمسم. حتى احنا عندنا يا جماعه في المصنع اليوم اللي بيحصل فيه التشغيله بتاعت زيت البرجموت مع زيت السمسم ده العمال بيكونوا مبسوطين جدا وبيروحوا سعيدين جدا وبيحبوا التشغيله جدا دي، لان مزاجهم بيكون رايق لريحه زيت السمسم الجميله وريحة زيت البرجموت الجميلة. الاتنين بيخلوا المزاج عال العال، ونسبة السيروتونين في الدماغ عال العال، وبيعالجوا كمان المشاكل المرتبطة بنقص السيروتونين في الجهاز الهضمي، لأن اللي اتنشر في الأبحاث الأخيرة أكدت بما لا يدع مجال للشك إن في علاقة بين الجهاز الهضمي والدماغ في بعض الأمراض زي الاكتئاب وزي التوحد وزي الشلل الرعاش، حتى النسيان. الكبد الدهني هو اللي بيكون المتهم الأساسي في قصة النسيان وعلاقة الكبد الدهني بالمنطقة المسؤولة عن الذاكرة في الدماغ. الدراسة رقم 9 إن زيت السمسم بيمنع طبعا الأكسدة بتاعة الخلايا وبيمنع تدمير الحمض النووي. طبيعي جدا. في ديسمبر 2006 في الهند، واحنا قلنا الكلام ده في الأول، اتنشرت دراسة برضه بتؤكد إن زيت السمسم مش بس بيمنع الأكسدة وبيمنع ضمور الحمض النووي، ده كمان بيحافظ على الطحال الغدة الليمفاوية دي تكون قوية جدا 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 جدا، وبيحافظ على الجهاز الهضمي يكون قوي. الدراسة رقم 10 أو الدراسات رقم 10 اللي اتنشرت عن زيت السمسم وعلاقته بالسرطانات، إن زيت السمسم من الزيوت الطبيعية اللي بيمنع تكوين أنواع بعينها من السرطانات زي سرطان القولون. طبعا ده طبيعي جدا ومنطقي جدا. سرطان البروستاتا برضه منطقي لأنه بيقلل الأنسولين، فبالتالي يمنع تضخم البروستاتا لأن الأنسولين هرمون بنائي. بيمنع كمان زيادة الاستروجين، فبالتالي يمنع اللي يحصل التهابات في البروستاتا وتضخم فيها، لأن البروستاتا حساسة لزيادة الاستروجين بسبب قلة تكسيره بسبب دهون الكبد. وكمان بيمنع سرطان الثدي، في مواد فعالة يا جماعة بتمنع تأثير الاستروجين الغير جيد على الثديين، فبالتالي يمنع حدوث سرطان الثدي. كمان بيمنع تكوين سرطان الرئة اللي بيكون في بعض الأحيان مصاحب للمدخن. فلو انت مدخن انصحك بعسل النحل، انصحك بزيت السمسم، وكمان انصحك ان انت تشوف الحلقة اهم من ده ومن ده
ازاي توقف التدخين باستخدام النباتات الطبية، هتلاقيها في علامة الآي. خش شوفها وتخلص من العادة السيئة اللي بتحرق الرئة وبتحرق شرايينك وبتكلس لحمك وبتعمل مشاكل لا حصر لها ولا عدد. لو انت استفدت من الحلقة بتاعت زيت السمسم الجميلة، اعمل لايك للفيديو وما تنساش ان انت تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة، وطبعا تفعل زر الجرس. ولو انت الحلقة عجبتك ابعتها لأصدقائك وشيرها على الواتساب وعلى الفيسبوك. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. ما تنساش تعمل سبسكرايب او اشتراك في القناة وتفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في استخدام النباتات الطبية وأسرار وفوائد النباتات الطبية والجديد في عالم التغذية العلاجية لصحتك ولصحة عيالك. أشوفك على خير.